لو قلتلك إن في ريحة ممكن تنقذ حياة مريض، تصدقني؟ أيوة، في التمريض أنفك أحيانا ممكن يكون أهم من السماعة. لو شميت ريحة تفاح أو أسيتون في نفس المريض، خلي بالك جدا، دي حالة الحماض الكيتوني السكري أو ما يسمى diabetic ketoacidosis، وحالته بتحتاج تدخل فوري وسوائل بسرعة. ولو الريحة شبه السمك الفاسد، ده مش عادي خالص، دي ممكن تكون عدوى بكتيرية اسمها سودوموناس، بتظهر في الجروح والحروق أو في الإفرازات المهبلية، ولازم تتبلغ فوراً. أما لو شميت ريحة التوم من المريض، فده ممكن يكون تسمم بالزرنيخ أو الفوسفور، ودي حالة خطيرة جدا تحتاج لتدخل طبي عاجل. خليك فاكر، كل ريحة ليها قصة، وكل قصة ممكن تنقذ حياة. لو عايز تستفيد معانا كل يوم معلومة طبية أو تمريضية، اشترك في القناة وفعل زر الجرس، وإن شاء الله معانا هتتعلم التمريض كعلم ومهارة من A to Z.